هنا كي توصل هنا غير توصل، هذه هي فرانكفورت صاحبي. غير توصل تنزل غادي تخرج من la gare، غادي تخرج direct هنا، يتبع معايا غاية، تخرج direct هنا، سمعتني صاحبي؟ direct هنا. غادي نوري لك واحد البلاصة تروح لها، كاين من l'étage الجهة الميتة، كاين بابك الجهة اللي منا، غادي تروح عند هادو اللي منا، سمعتني؟ تروح منا كان عند واحد يسموهم كاريتاس، هادو كاريتاس باش ما تروحش دير Asyl direct، باش ما تروحش تجوعها direct، غادي تروح عندهم يبيتوك 3 ايام حتى اليومي، يومين حجم الحبس، ولا جاي جديد الغربة ما عارفش راك دير. ايوا الحاجة الاولى اللي نقول لك عليها انا جواحها صاحبي، جواحها جواحها. هنايا هذه la voie 1، عقل عليها هنا مليحة، عقل عليها مليح. هذه la voie 1 هنا راه ملي تحتها الخرجه، تحطك ال train وخرج راك جاي، غادي تجي منا، غادي تجي منا منا، راك تمشى اخويا، غادي نوصلك حتى لعند البلاكه، تطب عندهم قول لهم ما عنديش وين نرقد، ما عنديش ناكل، هما غادي يدبروا ريسانهم، غادي يدخلوك، غادي يوكلوك، وغادي تدوي بيتك. ها ولا كاين واحد غادي يدخل دروك، هذا هو هنا، الو هذا راه يطلب هنا، هذا هو، هذا راه باغي يدخل. هي انا قال عليها مليح، هاي راه اسمها هنا سموها كاريتاس verbindet فرانكفورت، سمعتني؟ تجي هنا عند هادو تطب عليهم، غادي يحلوا لك، ايوا وتكل على الله، تبات عندهم حتى 3 ايام.